جانا ما رضيتش تيجي معايا وقالت انها هتقعد مع حسام. انا ام فاشله صح زي ما قال عليا؟ انا ام فاشله صح؟ لا يا حبيبتي انت مش ام فاشله، هي بس هتلاقيها عايزه تستنى مع بابا عشان صعبان عليها، يومين وهتجيلك. انا مخنوقه قوي يا دلال، انا عايزه اروح حته ما فيهاش ناس وما اشوفش فيها حد ولا حد يشوفني. ما تقلقيش كل حاجه بتعدي، مفيش حاجه تستاهل اللي بتعمليه علشانها كده. انت مالك عامله كده ليه؟ قلت لك عندي برد. برد؟